السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هوريلكم اكل العصافير. العصافير بتاكل ايه بالظبط؟ ده بلكم، اسمه بلكم. بصوا الحبايه بتاعته عامله ازاي، بصوا زي السمسم بالظبط. بصوا اهو زي السمسم. تمام. تعالوا نشوف بقى ايه ده، اسمه ايه؟ بلكم. اسمه ايه؟ بلكم. تمام. تعالوا نشوف ده اسمه ايه؟ جنيبة. بصوا عامله ازاي الحبايه اهو. بصوا الحبايه باينه اهو، هي شكلها برضه عامل زي السمسم. بصوا ده اكل العصافير. تمام اهو، ده اسمها جنيبة، دي جنيبة. تمام. بصوا اهو. تمام. تعالوا نشوف بقى ايه الفلارس. ده اسمه فلارس. بصوا لو واضح عندكم اهو، اسمه فلارس. بصوا الحبايه عامله ازاي اهو. بصوا اهو، شايفين؟ ده اكل العصافير. تمام. طبعا ساعات بيبقى في خلطه، ده الفلارس بيتحط على الجنيبه ويتحط على البلكم، بتبقى خلطه للعصافير. غير في عصافير بتاكل لب، يعني بصوا لب برضه. ده ايه؟ لب اهو. بصوا اهو، ده لب. دي اهي خلطه برضه، دي خلطه اهي. بصوا كله على بعضه، يعني فلارس وجنيبه وبلكم اهو. تمام. ده برضه لب. تمام اهو. العصافير بتاكل برضو انواع، وفي انواع من الكبيره برضو، في لب كبير اكبر منه ده شويه. هنا قلنا اللي ايه؟ البلكم اهو، ده البلكم، وده الجنيبه، وده الفلارس. تمام اهو. وطبعا انا قلت لكم في خلطه بيتحط على بعض. ماشي. ويا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا قبل ما امشي لسه فيه، عايزه اقول لكم ان فيه حاجات زي كده. ثواني اقول لكم ان فيه حاجات زي كده بذور تقويه للعصافير والطاقه اهو. بصوا دي زي الخلطه اهي كلها على بعض. بصوا هنا دي برضو حاجه للطاقه، مش مكتوب عليها ايه، بتذوب في الماء. تمام. طبعا ممكن الفراخ والكتاكيت والحاجات دي. تمام. دي برضو تمام. دي بقى عايزين تسألوا على دي، انتوا شايفينها ديت خشب بيتحط في القفص بتاع العصافير. طبعا لازم ده برضه في ده بيت للعصافير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شفت المدام وانت في الشغل؟ عامل ايه؟ جبت لك مخطط شويه كده،